بجد يا ماما انا مش عارفه اعمل ايه في المصيبه السوداء دي. يا حبيبتي مفيش مصايب ولا حاجه، ان شاء الله كله خير. انا هتكلم معاه، ما تقلقيش ما تقلقيش. انا ازيك يا حماتي؟ ازيك يا حبيبي، عاملة عامل إيه؟ ايه؟ إيه اخبارك الأخبار؟ ايه؟ تعالى اقعد هنا جنب مراتك عايزاك. خير يا حماتي. ولا اعمل لك اكله بقى حلوه من اللي انت بتحبها. انا عارف الجمله دي. ايه؟ اقعد جنب مراتك واعمل لك اكل بتحبها. عملتي ايه؟ مفيش حاجه يا حبيبي. مراتك ماضيه عقد مع مستر كارم، وهي عايزه تفسخه عشان ترضيك، والراجل رفض وعايزه تعمل فيديوهات جديده. انت رحتي لكارم تاني يا نهى؟ مش قلت لك انا هتصرف؟ ما هو بصراحه يعني يا سامح انا عليا ضرايب قد كده، وبعدين انا لما رحت الاستاذ شريف قال لي ان الموضوع صعب ولازم احل الموضوع ودي. حلو قوي. رحتي لاستاذ شريف ورحتي لكارم، هتيجي لجوزك امتى بقى؟ انا قلت احل الموضوع وحليتي؟ بصراحه بقى يا سامح زفت التين اللي اسمه كارم ده لمح لي يعني ان انا اعمل حاجات زباله كده في الفيديوهات، يا نهارك اسود. بس انا ما سكتلوش، انا اديته من المنقي. وبعدين يا سامح انا قلت لك ان انا عليا ضرايب قد كده وعليا كمان شرط جزائي، ولو ما دفعتش هتحبس. ما ده اللي بقوله من زمان وانت ما بتسمعيش الكلام. يا نهى بطلي فيديوهات، مفيش سمعان كلام. ريقي نشف واحنا عند الزفت نقرا العقد قبل ما نمضيه ولا كاني قلت حاجه. حصل ايه؟ كل ما اتناقش معاكي تقولي لي انا اللي شايله البيت. وحصل ايه بقى دلوقتي؟ انت تتحبسي وبنت اتكلمت راجل قد ابوها والبيت بيخرب، بس انا اللي غلطان. انا اللي غلطان عشان كنت بتناقش معاكي. من النهارده يا نهى مفيش نقاش، اللي هقوله يتنفذ، تمام؟